السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. إذا حابين تعملوا أكلة بالبطاطا والدجاج ومحتارين شو الأكلة اللي بدكم تعملوها، حضروا مكوناتكم حتى نعمل سوا طبق جدا لذيذ. حنعمل صينيتين من البطاطا مع خلطة الدجاج والصلصة البيضة. الصلصة البيضة حنعملها من دون كريمة، حتطلع معنا كريمية بشكل رائع بطعم جدا لذيذ وطريقة كتير سهلة. ما حطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش بالوصفة، إن شاء الله كتير حتعجبكن. دغري حتطبقوها بعد ما تخلصوا الفيديو. بالبداية بدنا نسلق البطاطا. عندي هون 3 حبات من البطاطا، حجم وسط حتى الحجم الكبير، منن حبات صغار. بدنا نقشرن وبعدين بدنا نسلقن، بنحطهم بالمي، مي بحرارة الغرفة، بنترك المي حتى تغلي، وبس تغلي بنتركن تقريبا 30 دقيقة بعد الغليان حتى تصير طرية عنا، وبس نفوت فيها الشوكة تفوت بسهولة. منملح المي وبنحطن على النار. هلأ بينما تكون البطاطا عم تنسلق بدنا نجهز خلطة الدجاج مع الصلصة البيضاء. بيلزمنا نصف كيلوغرام من صدور الدجاج مسحبين، بدنا نقطعهم لمكعبات بهيدا الشكل. وهلأ في خطوة اختيارية حنعملها كتير حتعجبكن إن شاء الله نتيجتها. في حال الدجاج بيطلع معكن شوي ناشف وعبالكن يا يطلع كتير طري وخفيف من جوا، ضيفوا له ملعقة كبيرة من الطحين بهيدا الشكل، نخلطهم مع بعضهم منيح. هيدي الطريقة بتخلي الدجاج يطلع عنا من جوا طري منه منشف أبدا، ما حيكب مي كتير، حتى ريحته كمان بتصير أحلى. طريقة جدا جدا ناجحة لتقلية الدجاج، لنحافظ على قوام جدا طري حتى لو ضل وقت كتير على النار وفوتناه كمان على الفرن من بعدها. وهلأ على النار بدنا ندوب ملعقتين كبار من الزبدة، بدنا نضيف عليهم 4 حصوص من الثوم المهروس، وبدنا نعطي تقلية خفيفة للثوم. بعد ما يتقلى التوم عنا شوي منضيف عليهم صدور الدجاج، منوزع الدجاج بالتساوي على المقلاية لأنه هو مغلف بالطحين، فما حيتوزع دغري قبل ما نحن نوزعه بالملعقة بالتساوي، ومنخليه يتقلى. كتير الطريقة سهلة، ما تاكلوا هم إذا حسيتوا شكله جديد إنه يكون مغلف هيك، بس مجرد ما يتقلى شوي دغري حتحسوا أخد شكل حلو ودغري حيبلش يتغير لونه. ضفت شوية زيت زيتون كمان حتى خليه يتقلى بشكل أسهل. هلأ ما بنخليه كتير على النار، بس مجرد ما صار لونه أبيض يتغير لونه بصير كافي. ما بدنا نشد عليه كتير لأنه هسه كمان بدنا نخليه مع الصلصة بعدين، وهسه كمان بدنا نفوته على الفرن، فمجرد ما يتغير لونه بيكون تمام. وهلأ حضيف عليهم علبة من الفطر المقطع وبنخلطهم مع بعضهم. هلأ بدنا نضيف عليهم ملعقة صغيرة من الأوريغانو، بالإضافة لملعقة صغيرة من الحبق المجفف، ملعقة صغيرة بصل بودرة، وملعقة صغيرة توم بودرة. وكمان بدنا نضيف عليهم نصف ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو، نصف ملعقة صغيرة كاري حلو، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، ومنضيف ملح حسب الرغبة. وهلأ بدنا نخلط المكونات كلياتها مع بعضها منيح. شايفين كيف الدجاج ما كب عنا مي بكمية كبيرة، يعني يدوب نزل منه، ضل محافظ على طراوته. طريقة جدا رائعة، بس تجربوها إن شاء الله كتير حتعجبكم. هلأ بدنا نضيف على خلطة الدجاج والفطر 3 أكواب من الحليب السائل بحرارة الغرفة. وهلأ بهيدي المرحلة النار بتكون متوسطة، بنحرك المكونات شوي مع بعضهم. وهلأ كرمال نشد الصلصة شوي تكمش على بعضها بدنا نضيف الطحين. على جنب ملعقة ونص كبيرة من الطحين، بدنا نكسرها بشوية مي على الخفيف بهيدا الشكل، لأنه ما فينا نضيفها دغري حتى ما يصير عنا تكتلات كبيرة. ما تاكلوا هم ابدا طعمة الطحين، ابدا ابدا ما بتطلع ظاهرة بالصلصة. انا صرت كتير عم بستعمل هيدي الصلصة، عم تطلع جدا رائعة، بس عم نفوتها على الفرن عم تضلها كريمية وما عم تشد كتير. عن جد كتير بتبيض الوجه، بتغنيكن عن استعمال الكريمة كمان بمكونات سهلة ومتوفرة عنا. تقريبا دقيقتين لثلاث دقايق على نار متوسطة، منحركن هيك بهيدا الشكل لحتى نحسها انه بطلت مثل المي، حتى نحسها انها هيك كامشة على بعضها. شايفين كيف ما بدنا اياها تكون كتير كتير كمشت، لانه هي اسا بس تبرد حتصير اسا جامدة اكتر. بدنا اياها تضلها رخوة وكريمية حتى بعدين بس نفوتها على الفرن تضلها هيك خفيفة وكريمية، ما تكون ناشفة.
وهيك بنكون خلصنا خلطة الدجاج والفطر مع الصلصة البيضة. شايفين شو شكلها حلو؟ بنحطها هلأ على جنب. هلأ بتكون خلصت البطاطا المسلوقة عنا، سلقتها منيح منيح حتى صارت مستوية على الأخير. هلأ بدنا نصفيها من المي وبدنا نهرسها حتى تصير عنا طبقة البطاطا المهروسة يلي بدنا نحطها تحت خلطة الدجاج والفطر. خلطة البطاطا ما حنعقدها، كتير بسيطة. حنهرس البطاطا، رشة فلفل أسود، منملح حسب الرغبة، بالإضافة ل3 ملاعق كبار من نشا الذرة. ما حنضيف أي مكونات معقدة على خلطة البطاطا، بدنا بس طبقة بطاطا خفيفة تحت خلطة الدجاج والصلصة البيضة. ما بدنا إياها تطغى طعمتها عليها، بدنا إياها تكملها. والنشا كمان حيخليها تمسك أكتر معنا، بس بدنا نشيلها ونقدمها بالصحن. وهيك بتكون صارت جاهزة عنا حتى نشكلها بالصواني. شايفين كيف قوامها؟ كل ما بردت شوي أكتر عنا بتصير سهلة إننا نكمشها بالإيد أكتر، بس هالشي ما كتير بيهم لأنه إحنا بدنا نمدها مد، ما بدنا نشكلها قراص. هلا خلطة الدجاج والصلصة البيضة اللي عملناها على جنب صارت أبرد شوي. شايفين كيف بس تبرد شوي وتقرب على حرارة الغرفة بتصير كامشة أكتر عنا. كرمال هيك ما بدنا نشد عليها قبل. هيك قوام كريمي ممتاز، هيدا القوام يلي بدنا إياه. وهلأ نعتبر خلصنا كل شي، يعني بقى باقي إلا نحطها بالصينية ونفوتها على الفرن. بصينية ممسوحة مسحة خفيفة بالزيت النباتي، منمد طبقة من البطاطا المسلوقة. نحن بنعمل على حسب عدد الصواني اللي عم نستعملها. أنا هون حأعمل صينيتين، صينية كبيرة اللي هي الصينية وصينية أصغر منها، فبقسم البطاطا على قدهم، وانتو بتقسموا على قد الصواني اللي حتستعملون. وأكيد حأكتبلكن القياس بصندوق الوصف أسفل الفيديو. وهيدي الصينية التانية كمان بنفس الشكل منمد طبقة البطاطا يلي عنا. شايفين كيف البطاطا عم ينمد بسهولة، ونحن ما بدنا اياه كتير كتير كامش على بعضه، لأنه بالنهاية هي منا قراص أو اشياء بدها تكون كتير كامشة. هي طبقة بطاطا مسلوقة خفيفة تحت الخلطة حتى هيك تكملها وتعطيها طعم لذيذ وخفيف. وهلأ منوزع خلطة الدجاج والصلصة البيضاء على الصواني. شايفين ما شاء الله بنصف كيلوغرام من الدجاج قديش عملنا كمية كتير كبيرة. وكمان شايفين الصلصة كيف هيك كريمية منا ناشفة أبدا، كتير شكلها حلو. حتشوفوا كمان بس تطلع من الفرن مع الجبنة قديش شكلها جدا رائع، شكلها حلو بالتقديم وطعمها كمان أروع. هلأ بعد ما خلصنا كل الخليط اللي عنا بدنا نحط جبنة موتزاريلا على الوجه. وأكيد انتو فيكن تستعملوا أي نوع جبنة بدكن، يا فيكن تشكلوا كمان أنواع أجبان. هلأ الجبنة بنصحكن هيك تكتروها شوي على الوجه، ما تكون قليلة، لأنه هالأكل كتير بتلبق للجبنة. وهلأ بدنا نكون محميين الفرن على درجة حرارة 180. بدنا نفوتن تقريبا 20 دقيقة من الأسفل، ومنحمر من فوق حسب الحاجة. وهلأ بعد مرور الوقت صارت أكلتنا جاهزة للتقديم، تتقدم سخنة مباشرة، هي والجبنة دايبة وهالصوص اللي تحتها منظر بدوب عن جد. الأكلة كتير كتير لذيذة، وهيك المكونات كتير متجانسة مع بعضها وعطي طعم رائع. كأنكن عملتوا هيدي الأكلة بالكريمة بس من دون كريمة. كتير حتعجبكن، حتعجب عيلتكن إن شاء الله. وكمان ما حيلاحظوا أبدا إنكم ما استعملتوا كريمة فيها، طعمتها هيك كتير متجانسة مع بعضها وما بيبين أبدا إنه ما فيها كريمة. شايفين كيف قوام الصوص البيضة اللي عملناها كتير هيك ماسكة على بعضها، بس بملعقة ونص من الطحين مسكت هيدا التماسك، منا شادة كتير ومنا رخوة كتير. والصينية التانية كمان صارت جاهزة. شايفين شكلها شو حلو؟ هالطبقات اللي جوا بين البطاطا والصوص كتير هيك متجانسين مع بعضهم بالشكل، مع جبنة المحمرة من فوق. هالمنظر بيدوب عن جد، منظر بجوع. كتير كتير بنصحكن تجربوا هيدي الأكلة وتتبعوا هيدي الصلصة. كمان فيكن تعملوها لكتير أكلات، صلصة كتير ناجحة بتطلع معنا هيك كريمية وطعم كتير لذيذ. وأنا كتير بحب بالصلصة إنه نستعمل الثوم ونستعمل المطيبات اللي حطيناها، لأنه كمان كتير بيعطوا طعم لذيذ وهيك بيعدلوا النكهات مع بعضها. أنا ما لازم أحكي كتير قدام هيدا المنظر، منظر لحاله بكفي وبيوفي قديش هي عن جد الأكل بتشهي وقديش كريمية ولذيذة.
منا مضطرين حتى نعمل صلصة بشاميل على جنب ونقلي زبدة مع الطحين، هيك مباشرة كسرنا الطحين بالمي وضفناه على الحليب، بيعطينا نتيجة جدا رائعة مع المطيبات يلي ضفناها. جنب هيك أكلات كتير بحب أعمل الجزر والكوسة السوتيه، صرت معروفة فيهم قد ما بعملن دايما جنب الأكلات اللي فيهم كريمة، بس بشوية زيت زيتون وبحط الكوسة وبحط الجزر على نار متوسطة مغطاية عليهم لحتى يستووا بشكل كامل ويتحمروا، وآخر شي رشة أوريغانو ومنملحن حسب الرغبة، وبيكونوا جاهزين عنا كتير لذيذين مع هيك أكلات فيها كريمة، وكتير أكلات كمان طعمهم جدا رائع، بيعطوا هيك لمسة لذيذة وخفيفة. استمتعت كتير أنا عم صور لكم هيدا الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم. بتمنى منكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.